تصريحاتنا ليه بعد فوز النادي الاهلي على غزل المحله من ابراهيم فايق. خلينا نسمع ابراهيم فايق ونرجع لبعض مره ثانيه. كتير جدا الاهلي الى جماهيره حط رمضان. الاهلي وكانه في رمضان لا يفوز باقل من 3. فاز على الهلال ب3 اهداف، وهذه المباراه ايضا فاز على غزل المحله ب3 اهداف بعناوين اليميش والقطايف وكل اللي انت عايزه بالمكسرات. الهدف الاولاني كان لصالح الاهلي من كوره ابتدت من عند معلول بضربه ثابته، مصطفى العش حولها في شباك فريقه، فيتقدم الاهلي بهدف عن طريق مصطفى العش في الدقيقه 42. مع الشوط الثاني البدايه باسم معلول والنهايه باسم معلول. معلول لركله الجزاء يسدد فيسجل، فيصبح الاهلي متقدما بهدفين بعد ما استغل كره حسين الشحات المتالق في هذا اللقاء. ما بيغلطش وما بيجليش معلول. في الدقيقة 91 وبعد جملة من التغييرات وبعد جملة كروية ممتعة، بيرسي تاو بيتألق فيها ويحطها القندوسي تتسدد فترجع تاني يلاقيها شريف فيسجل فتهتز الشباك، فيفوز الأهلي بثلاثية نظيفة في رمضان، وهي الثلاثية الثانية للأهلي في هذا الشهر المبارك. زي ما حضراتكم سمعتوا كده، ده كان تصريح ابراهيم فايق بعد انتهاء المباراه مباشره في خلال الاستوديو التحليلي للقاء النادي الاهلي وغزل المحله. لقاء طبعا انتهى بثلاثيه نظيفه للنادي الاهلي على غزل المحله. لقاء كان قوي جدا من جانب النادي الاهلي، وشوفنا طبعا المشاركه العديد طبعا من اللعيبه اللي كانوا في الفورمه زي ما بيقولوا كده، منهم كريستو شفناه النهارده، عبد القادر برضك بيعود بعد المشكلة اللي طبعا أثارت جدل كبير جدا، ومفيش مشكلة ما بينه وبين كولر زي ما الكثير طبعا كان قايل انه ممكن كولر يقسو على اللاعب او يبقى في عدم مشاركة او خلافه، ولكن خلاص الامور تمام، مفيش اي مشكلة. الراجل غلط عوقب فالدنيا تمام خالص، مفيش اي مشكلة. قدم مباراة كويسة جدا احمد عبد القادر النهارده. كهربا ايضا كان اداء متميز، ولكن يعني محلفوش الحظ للتسجيل. في برضك لعيبه كتير جدا شاركت. القندوسي شارك وكان اداء رائع جدا وكاد ان يسجل، ولكن طبعا تصدى حارس المرمى والكره وصلت بعد كده لشريف اللي طبعا سجل بعد نزوله. مباراة كانت جيدة جدا من النادي الاهلي تكتيكيا فنيا كل شيء بصراحة. لا اللعيبة كمان قدمت مستوى اكثر من رائع. نتمنى طبعا الاستمرار في هذا التألق من النادي الأهلي، إن شاء الله حصد البطولة الغائبة عن النادي الأهلي لموسمين متتاليتين. لحد هنا ده كان نهاية الفيديو معانا النهاردة. لو وصلت معانا للنهاية أتمنى تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يصلك كل جديدنا بمشيئة الرحمن. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.